السلام عليكم ورحمة الله تعالى متتبعين الكرام. جبت لكم اليوم وصفة لمحاربة الزكام والكحة، وهو مضاد حيوي طبيعي. خليكم معنا، تابعوا الطريقة والمقادير. عندنا كاس تاع الماء، وعندنا التين والثوم وزيت زيتون. وهنا غنقول لكم فوائد تاع التين والزيتون. التين والزيتون شجرتان او فاكهتان عندنا موجوده ما شاء الله. والقيمه الغذائيه للتين هي في كل 100 غرام من التين يحتوي على 75 سعرة حرارية، وأيضا 19 غرام كربوهيدرات. والتين أقسم به الله سبحانه وتعالى: والتين والزيتون وطور سينين. المهم نكملوا المقادير. كاين عندنا الماء باش ما يحرقش سميتو. كنديروا الثوم، درت هنا 2 تاع ريوس تاع الثوم. عندي 1.5 كيلو تاع التين، نقيته وغسلته مزيان ونشفته وقطعته هنا طريفات. نبداو بطريقه كالتالي: نخوي 1.5 كاس تاع الماء تاع العنبه في الكوكوط، طنجره الضغط. نضيفو عليها 2 ريوس تاع الثومه، 2 كرات تاع الثومه، 2 دوار ثومه كامله. هنا نفكركم بفوائد الثوم. الثوم غنية عن التعريف، لها فوائد لا تعد ولا تحصى. بالنسبة للرجال والنساء هي مفيدة للشعر والبشرة والجنس وللحامل. المهم الثوم هي أكثر الخضر المعروفة من حيث الخصائص العلاجية والفوائد الصحية، إذ يمكن منع أو معالجة العديد من المشاكل الصحية بمساعدة الثوم. فهي كتخفض مستوى الكوليسترول وضغط الدم، ومنع الجلطات الدموية، ومن للرجيم وتخفيض الوزن، تخفف الحرقة بالنسبة للحامل اللي كتجيها في المعدة في وقت الحمل، مكافحة الأمراض المعدية كثيرة. استخدم الثوم منذ الآلاف السنين كواق ومعالج للعديد من المشاكل الصحية، حيث يحتوي الثوم على مركبات الكبريت، فيتامين B6 وفيتامين سي والسيلينيوم والمنغنيزيوم. المهم نضيفو معكم، احنا كنتكلموا الثوم وعلاقته مع الزكام. هو الثوم من واقي من الزكام ومن الوقاية من السرطان والداء السكري، وكيحسن الدورة الدموية للمرأة الحامل وزيادة وزن الأطفال عند ولادتهم، يقلل من مخاطر مقدمة تسمم الحمل. هنايا درنا طابت لنا المقادير. هنا كتشوفوا كيخرج العسل تاع سميتو، العسل تاع هذيك
التشريحه اللي كنديرو كيذوب سميتو، كتذوب الثومه وكنضيفوا عليها في الاخر زيت الزيتون ونخليوها طيب شويه باش ما تتحرقش لنا الزيتون. ونكملوا لكم قبل ما ينتهي الشريط. تينو الزيتون له خصائص كثيره، منها خفض مستوى الكوليسترول وعلاج الامساك والتحكم في نسبة السكر والتهاب الحلق بالسيلاكتين، علاج التهاب الحلق ومقاوم للسكري وتعزيز وظائف الكبد عن طريق تناول التين مع الزيتون، وتحسين صحة العين، فقدان الوزن بسهولة، وغني بمضادات الأكسدة وعلاج فقر الدم ويحسن الصحة الإنجابية. المهم هاد الخلطة أنا تجريبي جربتها وما شاء الله والله. إلا كنت كنعاني من الزكام كيجيني ما كيبقاش يدير، طريقة الاستعمال هي كتاخدي معلقة كتشربيها، تاخديها على الريق. مفيد، جد مفيد للزكام. ما تنساوش لي لايك واشتراك وتعليق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.